بمناسبة البطاطا راهي لحقت ال 15 mille، حبيت ن présenter لكم مرت مول البطاطا. ونبغي حمام حمي صيد الله يحكي لي. مشاهدينا الكرام، اسعد الله مساءكم ومرحبا بكم في حصتنا في الجزائر تقعد حاير. Alors بعد ما شفنا مرت مول البطاطا اللي حاضره معنا، كنتوا تشوفوها على droite، حبينا نتقربوا على حبه بطاطا ونقصروا معاها، تعطينا رايها على واش راهو صاري الان بالجزائر. ما تروحوش لبعيد، ما تبدلوش قناه تقعد حاير في الجزائر. Bon، السلام عليكم، مساء الخير عليكم، معكم البطاطا ب look جديده تاع 15 mille parce que ندير 15 mille. Alors هذه هي، حبيت نقدم روحي pomme de terre سيد احمد، ancien بطاطا، mais اليوم je suis plus بطاطا، je suis pomme de terre parce que ما تزيدش تعيطوا لي بطاطا vu que راني ندير 15 mille. تفاح الارض، pomme de terre، voilà c'est la nouvelle coupe تاعي. الحمد لله، on est très contents. حبيت نقول لكم بلي من الفوق البطاطا ما تزيدش تشروها عند الخضار، تشروها تلقاوها عند ال fleuriste par exemple، تلقاوها même عند ال bijoutier، voilà. بالمناسبه، en tant que بطاطا اللي ندير 15 mille، حبيت نخلي لكم بنتي une frite تعطيكم كلمه على السومه جديده وعلى la nouvelle vie تاعنا. والحمد لله، كنت تشوفوا الدار اللي شريناها vu que نديرو 15 mille. Bon، ماشي موالفه بزاف la caméra، je stresse شويه. معاكم فريت سميه. كيما كنتو تشوفوا، الحمد لله ملي ولات ديال البطاطا 15 mille. حنا les frites دائما نتلاقاو هكا في باركات ولا في كاش طبسي كيما اليوم. الحمد لله ندير جاكوزي تاع الكيتشب، voilà. الحمد لله، je suis très contente. يعني دوكا ولينا بشاننا، la frite ولات بشانها. الحمد لله قدرونا en tant que حبيبات بطاطا، ça me fait vraiment plaisir. ونشكر اللي زادوا السومه. وبالمناسبه حبيت نحول لكم عينيا parce que دي الموهبه تاعي، voilà، واو، voilà، merci. ودوكا ن imaginer هذيك الحبه فريت زعما مور ما جات في التلفزيون تعيط لصاحبتها باش تسقسيها est-ce que شافتها في التلفزيون. خلاص، لا بابا با، l'imagination راحت لبعيد، c'est bon. واش إكرام؟ Ça va, je t'ai vu pour la télévision. J'étais bien. والله. Alors, j'ai bien parlé. Adoré. Ah, j'ai stressé ma الله يبارك، t'as très bien parlé. J'ai bien parlé. J'ai adoré. خموس عليك، خمسة في عينيهم. Oui, t'as bien parlé، عجبتيني. T'étais bien, t'avais bonne mine. باينة بدلتي الزيت. Moi, الله يبارك، الله، j'ai adoré. T'as très très bien parlé. والله. Vraiment كبر.